الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين خصوصا على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأتباعه إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عزیزان مکرم، برادران اسلام، دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، 3-4 جمعے سے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور نواسۂ رسول سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کے حوالے سے گفتگو ہوئی. آج جس موضوع اور جس عنوان پہ لب کشائی کرنے کی جسارت کر رہا ہوں